السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الغرافيزم، وهذا الدرس يتعلق بلي ديغرادي دو كولور sur Illustrator, Photoshop et InDesign. Donc on va faire Inch'Allah une petite comparaison entre Illustrator, Photoshop و InDesign بالنسبة للديغرادي de couleur، يعني كيفاش تنتعاملوا مع لي ديغرادي de couleur sur Illustrator من ناحية لي فورم et le texte، وعاوتاني sur Photoshop كيفاش غادي نتعاملوا مع لي ديغرادي de couleur sur une forme ou bien sur le calque ou bien sur le texte. Et la même chose غادي نديرو ان شاء الله sur InDesign، كيفاش غادي نشوفوا التعامل مع dégradé de couleur sur une forme في InDesign et sur le texte. Donc نتوكلوا على الله ونبداو بالإليستراتور ان شاء الله. فوالا دونك بالنسبه لي ديغرادي de couleur كاين عندنا لا باليت نيونسيي اللي فيها لي كولور. دونك نورمالمون ملي تفتحوا لا باليت نيونسيي تلقاو فيها 3 تيب دو كولور. كاين عندنا لي كولور اوني، وكاين عندنا لي موتيف، وكاين عندنا لي ديغرادي دو كولور. دونك بالنسبه لا باليت ديغرادي دو كولور هي هذه اللي غنتعاملوا بها، غنحاول نخرجها حدايا هنايا، ولا باليت نيونسيي اللي هي هذه، وهنايا بالنسبه ليا لا باليت ديغرادي دو كولور نخليوها اكوتي هنايا. فوالا اولا ملي تنبغي ندير واحد لا كولور نورمالمون خصني ندير لو فون اون بروميير بلان et le contour en arrière-plan. ونمشيو ناخدو une forme كيفما بغات تكون هاد لا فورم، واش rectangulaire ولا circulaire. فوالا فوالا جي بريباري لا فورم ديالي بحال هاد الشكل هكذا. داكوغ دونك puisque le fond اللي هو en premier plan ملي تنكليكي عندي لا باليت ديغرادي، لا ما كانش عندي لا باليت ديغرادي هنايا مافيشيا يمكن لي نلقاها في فينيتر، تنمشي نجبد هنايا ديغرادي دو كولور هاي. فوالا وتعطيني لا باليت ديال ديغرادي دو كولور لا ما كانش عندنا في بالنسبه في لي باليت ديالنا. ملي تنكليكي على لي كولور ديالي عندي هنايا هما تعطيهم ليا في لو فون. دابا حاليا انا حاليا داير لي كولور ديالي في لو فون ديغرادي دو كولور. دونك هنايا لا بغيت نشونجي لي كولور، لي كولور ديالي يمكن لي نشونجيهم من هنايا. ها عندي هنايا هذا هو اللي تيعطيني لي كولور ديال لو فون، وهذا اللي تيعطيني لي كولور ديال لو كونتور. داكوغ حنايا تنهضروا دابا حاليا على لو فون. غنمشيو ناخدو اون اوتر كولور كي هي ديسپونيبل ايسي، سوا هنايا سوا هنا. داكوغ غنمشي نكليك على هادي تعطيني لي كولور، ولي كولور اللي تيبانو عندي هنايا في الموديل ديالي هما هاد لا باغ اللي عندي هنايا يمكن ليا نشونجي لو سونس ديال هاد لي كولور، يعني انفيرسي لو سونس ديالهم، عوض ما يبدا بلو جون يبدا بلورانج. فوالا هما انفيرسيسهم بهاد لي بوطون هذا. داكوغ سي باغ اكزومبل اون فو شونجي هاد لي كولور، باغ اكزومبل هاد لو جون اللي عندي هنايا ندير دوبل كليك عليه وتيدخلني في هاد لابارتي ديال اللي هي لا باليت نيونسيي. تقدر تكون عندكم هادي يفو شوازير هاد لو شوا هذا. داكوغ ونجي لهنايا ناخد لا كولور اللي بغيت، باغ اكزومبل بغيت اون بلو او عطاني لو بلو عندي هنايا. بغيت نشونجي هادي باغ اكزومبل ندير دوبل كليك عليها، لاحظوا بان تتبان اونتوري بواحد لا فورم سيركولير بلانش، صافي هي اللي سيليكسيوني، وغادي نمشي ندير ليها لا كولور او موف. داكوغ ou bien on va choisir une autre couleur اللي différente. voilà le vert، وهذه نديرها في لو بلون. فوالا دونك ها هما جي شونجي لي كولور ديالي فيما نبغي نشونجي. باغ اكزومبل هذه ما عنديش بها غرض، غادي نشدها اما نسيليكسيونيها ونمشي نسوبريميها بلا بوبيل هنايا سوبريمي، او بيان نكليكي عليها ونجليسيها فيغ ليكستيريور كوم سا وهنا سوبريميتها. لاحظتوا معايا بان هاد لاكاز هادي تضفى اون فوا ما تبقاش سيليكسيوني شي وحده من لي زيكون. فوالا هادي ها هما عطاهم ليا. هادي الا بغيت باغ اكزومبل نهبط لوباسيتي ديال هاد لا كولور ديالي نردو باغ اكزومبل شفاف، دونك تيولي هنايا ترونسبارون حيت انا يبين ليا شنو كاين تحت منه. داكوغ دونك انا اكسبري درت هاد ليكون ديال اي باش نعرفوا بان حنايا راه خدامين في إليستراتور. داكوغ دونك فوالا ردو هذه لوباسيتي ديالها 100%، وهذا عنده علاقه مع لومبلاسمون ديال هذه.
باغ اكزومبل مشيت بغيت نبلاصي في 90 هو ديبلاصي حتى 90. دونك هنايا كان 70 خليوه في 70 داكوغ. وبالنسبه لهاد لي زيكون هاد لي بيتي لوزونج اللي عندي هنايا تيساعدوني باغ اكزومبل بغيت نزيد في لا كولور روج تنشد هذا وتنغليسي فيغ لو بلون وتيزيد يأوغمونتي ليا في لا كولور هنايا اورانج ولا روج داكوغ فيغ لو بلون ونخليه اونتر لي دو موديل اللي بحال هكا داكوغ. انا بغيت نزيد في البلو تنشدو نغليسي فيغ هاد لا بارتي بغيت نزيد في لو فيغ تنغليسي في هاد لا بارتي تيزيد يبين ليا لا كولور فيرت هنايا كثر داكوغ. هاد لي تيب دو ديغرادي اللي كاين هنايا تنسميوه لو تيب دو ديغرادي لينيير داكوغ. دونك هذا لينيير وهذا اللي حداه غاديال وهذا هاد لا باغ لينيير تعطيني هاد لا باغ اللي تنشوفو عندنا هنايا سي لا ميم اللي عندي هنايا داكوغ. يمكن ليا في هاد الحاله يمكن ليا نشونجي لو سونس ديال ديغرادي دو كولور بهاد ليكون اللي عندي هنايا اوتي ديغرادي دو كولور تنجيو تندير ان كليك غليسي بحال شكل هكا. كل ما عطيت لو تراسي ديالي لون كل ما لي كولور تيكونوا ديفيوز على لو ريكتونغل ديالي. دونك هنايا بديت بهاد لو سونس دونك اوتوماتيكمون راه يبدا ليا بهاد لا كولور ويسالي بلا كولور بلو. الا جيت من هنايا وبديت يبدا بالبلو بالغوج ويسالي بالبلو. الا كليكيت من التحت للفوق فوالا حطيو معايا بحال هكذا. ولكن باش يكون لو تراسي ديالو دروا تنكليك على شيفت باش يعطينا لا كولور اون تراسي دروا. الا كليكيت على هكذا تعطيني لو تراسي ديالو في هاد لو سونس ديالي هكا. يمكن لي نكليك على انفيرسي تانفيرسي لي كولور بحال هاد الشكل هكا. ولكن لا ليكتور ديال لو ديغرادي دو كولور تتم من هاد لو كوتي لهاد لو كوتي هذا. هذا فورم ريكتانغولار. سي باغ اكزومبل انا خديت فورم سيركولار بحال هكذا غادي يعطيني لي ميم كولور اللي عندي تما في لو موديل ديالي داكوغ. يمكن لي نشونجي لي كولور ديالي نحيد هاد لو فير ونحيد هاد بلون يعطيني هاد لي تيب دو ديغرادي. دونك بحال اللي قلت لكم هاد لو بوتي لي زونج لزت لهاد الجهه تعطيني بليس دو بلو لزت لهاد الجهه تعطيني بليس دو روج. بغيت نزيد اون كولور في الوسط عندي هنايا تنلاحظوا معايا ملي نجي نقرب هكذا تعطيني حدا لا فلاش بلونش واحد لو سين بلوس. دونك ça veut dire il va ajouter une couleur وهنايا غندير دوبل كليك بور شوازير لا كولور اللي بغيت نديرها في لو بلون باش يعطينا الشكل هكا. بيان سور عندي لونغل هنايا يمكن لي نشونجي لونغل بهاد لوتي هكذا. درت ان كليك غليسي قصيره بحال هكذا تعطيني لا كولور قصيره هاد صغيره داكوغ لاحظتيو. ولكن الا جيت ودرت ان كليك غليسي بحال هكذا تعطيني لا كولور ديفيز على لو موديل ديالي كامل. لا خرجت دو ليكستيريور كوم سا وهبطت هكذا لاحظتيو تينقص ليا من لي كولور. يمكن لي نديبلاسي هادي بحال هكذا وتنجمع هنايا لا كولور بلو بحال اللي كاين عندي هنايا لاحظتيو هادي حتى هي تديبلاصا وهادي لا كولور روج حتى هي تديبلاصا باش نجمع لي كولور ديالي فيغ لانتيريور داكوغ. دونك هادي لا بغيت ندير لا روتاسيون ديال لا كولوراسيون ديالي هكذا ونديبلاسي لو موديل ديالي فوالا ندير لا روتاسيون لاحظتيو. يمكن لي ندير لا روتاسيون ديالي من خلال لونغل اللي عندي هنايا فوالا 120 وندير لو شوا ديالي بحال هكا داكوغ. هادو لي تيب دو ديغرادي اللي هما لينيير وغاديال اي فورم ليبر هنايا داكوغ. دونك هنايا غنسوبريمي هادو. هضرنا على لي تيب دو ديغرادي في لو فون. دابا نهضروا على لي تيب دو ديغرادي لا ميم شوز في لو كونتور. الوغ باش ندير لي كولور بون ديفو باش ندير لو كونتور في لو فون غنكليك على لو فون باش يجيني اون بروميير بلان. غنمشي ناخذ هنايا ان ريكتونغل ونطراسي لو ريكتونغل ديالي بحال هكذا وغادي نمشي نزيد في لا طاي ديال لو كونتور ديالي نديرو في 40 فوالا باش يبان لينا ليفي ديال الديغرادي. نكليك على هذا هو عطاني الديغرادي اي جو في شوازير ان كولور عندي هنايا باغ اكزومبل ناخذ هاد لا كولور ها هو عطاني ديغرادي دو كولور ديالي بحال هكا هكذا. يمكن لي ناخذ هذا اون بلو افيك لا كولور ترونسبارون عندي هنايا لا لاحظتيوها. دونك هي هابطه لوباسيتي ديالها. دونك الا كليكيت عليها عندي هنايا فوالا تعطيني لوباسيتي زيرو. يمكن لي نطلع ل 100% داكوغ. دونك عندي هنايا
لوباسيتي ديالها في زيرو نخليوها. دونك الدليل ذلك أن من نبغي نديبلاسي نشوفو هنايا نحيد لو فون أو تيبان ليا لو فون نحيد ليه لو فون با دو كولور وها هو لو كونتور ديالي فيه الديغرادي ديالي. هنايا يمكن ليا نبدل هاد لا كولور نردها ل 100%. نو غادي نحاول نخلي لو كونتور ديالي اللي هو اون برومي بلون. لاحظتوا بان جي كليكي في لو فون طلع اون برومي بلون. دونك خصني يكون الكونتور ديالي هو اللي اون برومي بلون ونطلع هادي 100% ونشونجي لها لا كولور ديالها نعزل لا كولور روج بحال هكا. داكوغ ويمكن ليا لا ميم شوز حتى هي من خلال لونغل نشونجي لو سونس ديال ديغرادي دو كولور 90. داكوغ الوغ بالنسبه للكونتور ديالي دونك انا ما ندخلش في هذا لو ديتاي ديال لو كونتور واش فيغ لانتيريور ولا ليكستيريور. ليسونسيال هو ان اون بو فير لو كونتور سوا في لو فون سوا في لو فون. دونك في لو كونتور ولا لو فون نمشيو لهنايا غنكليك على لا كولور ديالي او عطاها ليا في لو كونتور في لو فون. نمشي نشونجي هنا نزيد انا اجوتي واحد لو بلون عندي هنايا دوبل كليك ونعزل لا كولور في البلون هنا على الانتيريور. لاحظتوا معايا هنا ديغرادي في لو فون او عطاني هادي وبغيت ندير لي شونجمون في الكونتور نكليكي على لو كونتور باش يعطيني لي كولور ديالو. ويمكن لي حتى هنا اجوتي لو بلون دير دوبل كليك واجوتي لو بلون. ها هو عطاه ليا في هذا الكوتي هذا وعطاني هذا لو بوتي ديزاين بحال شكل هكا. دونك بويسكو انا دي زيليمون يسون ديجا عندي هنايا في لو فون في لو كونتور لا خديتي نوتر فورم يعطيني لي ميم كولور. بطبيعة الحال لا بغيت ندير عليهم لو شونجمون ندير عليهم لو شونجمون كيف ما خديتهم. داكوغ نجي لهنا نمشي ناخد واحد ليطوال تراسيها حتى هي وتعطيني هاد الشكل هكذا ديال لي كولور. اون فا سوبريمي سا. دونك هنا حاليا دابا تعاملنا مع لو ديغرادي دو كولور فين في لو تيك في لي فورم. دابا غنمشيو نتعاملوا مع لو ديغرادي دو كولور سور لو تكست. اوكي دونك اولا ندير لي كولور با ديفو نحيد لي كولور ديالي. هنايا كذلك لي كولور با ديفو هما عندي هنايا. يمكن ليا هاد لو ديغرادي ديالي هنايا لا بغيت نوجدو هنايا ناخد لي كولور با ديفو ديال الديغرادي ديالي هنايا ها هو. وهنا ندير لي كولور با ديفو ها هو حيدت لي كولور ديالي من لاباليت ديال الديغرادي. اوكي دونك نمشي ناخدو لوتي تكست ونتراسي نكتب واحد لو تكست ديالي هنايا في لا طاي ديالو. غادي ناخدو باليت كاركتير غادي نديرو طاي شويه كبيره 72. داكوغ وغنكليكي هنايا فوالا ونكتبو تكست. اوكي نكبر لو تكست ديالي بحال هكذا. هنايا لو تكست ديالي بغيتو يكون اون ماجيسكول ماشي مشكل. غادي نمشيو للتكست هنايا موديفي لاكاس ونديرو كابيتال فوالا بحال هكذا ونعزل هنايا بولد ايطاليك فوالا. الوغ باش ندير ديغرادي دو كولور في لو تكست ديالي ما غاديش يبغي يعطيني ندير ديغرادي باسكو سي ان تكست. هانتوما تلاحظوا معايا من نكليكي هنايا هو عطاني لا كولور هاي كاين هنايا مي لو تكست ديالي يبقى في لا كولور نوار. بوركوا باسكو سي ان تكست. نورمالمون باش يمكن لي ندير ان ديغرادي دو كولور جو دوا اوبليغاتوارمون فيكتوريزي لو تكست. غنعاودو نديرو كونترول زد جو في انولي سا. داكوغ كونترول زد وهنايا باش ندير فيه ديغرادي غادي نمشي ندير تكست ولا بوطون دروا فيكتوريزي لو تكست. ها هي لو راكورسي ديالها هي كونترول شيفت او. لاحظوا معايا دابا لو تكست مابقاش فورما تكست ما يمكنليش نعاود نزيد نكتب فيه شي تكست. داكوغ كونترول زد جانول. دونك هنايا هذا التكست دونك ملي تنكليكي هكذا تيمكن ليا نزيد فيه. داكوغ الوغ ولكن لا فيكتوريزيتو باش ندير فيه ديغرادي ما يبقاش. غنمشيو نديرو بوطون 3 فيكتوريزي كونترول شيفت او. ها ولا مابقاش التكست عندي هنايا ولكن الا درت ديغرادي غيعطيني الديغرادي. ولكن الا نسيت باغ اكزومبل شي حرف ولا شي حاجه بحال هكذا جالك اليوم قال لك تزيد لي شي حرف امبوسيبل نزيد في هاد لو تكست. داكوغ هو داير ليا ديغرادي يمكن لي ندير ديغرادي يمكن لي نشونجي فيه لي كولور. داكوغ ناخد لا كولور روج بحال هكذا
نبدل ليه لو سونس ديالو بلوتي ديغرادي فوالا بحال الشكل هكذا داكوغ دونك ها هو شونجيت لو سونس ديالو كلشي مي سي با دو تكست سي دي فورم يعني بحيث الا خديت لا فليش بلونش يمكن لي نسيليكسيوني غير واحد لو بوين تشوفوا بان وهنايا هذا الشكل هكذا هو باش يساعدني انني بور كريي لي لوغو ديالي باغ اكزومبل خديت هاد لو بوين باغ اكزومبل نسيليكسيوني هاد لو بوين دونك لاحظتوا معايا سي دي فورم داكوغ وجيت انفيرسيت لي كولور ديالي في لو كونتور دونك ونزيد زدت في لاطاي ديال لو كونتور ديالي ندير ان جولي ديزاين باغ اكزومبل بحال الشكل هكا داكوغ دونك كونترول زد هنا عطيتكم على سبيل المثال ان شاء الله مازال نديرو دروس اخرى على لا كرياسيون ديال لي لوغو دونك بالنسبه لينا دابا انتم لاحظتوا بان اون فوا تنفيكتوريزي لو تكست راه تيعطيني فيه لو ديغرادي مي ما تيمكن لياش انا تندير دابا كونترول زد ردو فورما عاديه داكوغ مازال هو فيكتوريزي كونترول زد تيبانو هذوك لي بوين كونترول زد فوالا دابا سي دو تكست باش يمكن لي ندير ديغرادي ويمكن لي نكتب لو تكست ديالي جو دوا اوبليغاتوارمون utiliser la palette aspect اللي هي هذه داكوغ لا باليت اسبي دونك هنايا لا باليت اسبي ما كايناش غنمشيو نديرو رينيسياليزي لي زانديسبونسابل فوالا هي هادي دونك نسدو هاد لي باليت ونفتح لا باليت اسبي ديالي فوالا دونك هنايا مثلا لا باليت اسبي هي اللي تتساعدني باش يمكن لي ندير فيها ندير ديغرادي هنايا لا باليت ديغرادي نفتحوا لا باليت ديغرادي ديالنا ها هي وهنايا بلا ما نحتاج نفيكتوريزي لو تكست غادي نمشي ندير هنايا اولا جو دو اونليفي هاد لا كولور نوار ديال لو تكست كيفاش غادي ندير غادي نمشي لهنايا وندير با دو كولور غنشرح لكم بعد علاش تنحيد لا كولور دونك هو لو تكست راه كاين ولكن ما فيهش لا كولور ومن بعد غادي نمشي ندير اجوتي ان نوفو فون في لا باليت اسبي داكوغ او عطاني لا كولور نوار ونمشي لهنايا ونكليكي في الديغرادي وتعطيني الديغرادي دو كولور في الموديل ديالي غنمشي نزيد واحد لا كولور عندي هنايا باش يبان لكم الفرق في لا كولور فيرت بحال هالشكل هكذا دونك ها هو عطاني ديغرادي دو كولور في لو تكست الا قال لنا زيدوا فيها شي حرف ولا شي حاجه ماشي مشكل ممكن ونزيد اي حرف بغيت داكوغ و افيك لو ديغرادي بيان سور دونك جو في فير كونترول زد ونشرح لكم علاش تنحيد ديك لا كولور نوار لا خليتها وجيت ودرت اجوتي ان نوفو فون ياك وعزلت الديغرادي ديالي اللي هو هذا راه عطاني الديغرادي مي علاش نحيد ديك لا كولور ديال اللي كانت فيه في لو نوار باسكو تتبقى تبان ليا في الجناب هنايا كوم ان كونتور انا نزومي شويه باش تشوفوها معايا تتعطي في بعض اللقطات هنايا تيبان ليا واحد لا كولور نوار في الجناب عندي هنايا سي بور سيت ريزون تنحاولوا نحيدوا لو فون غيال ديال لو تكست فوالا نمشي ندير ليه با دو كولور وعاد ندير اجوتي ان نوفو فون هنايا واخا ندير ديغرادي ديالي ما يبقاش ديك المشكل ديال لو نوار اللي تيبان في لاغيير بلون داكوغ فوالا هنا استعملنا لو ديغرادي دو كولور ويمكن لينا نكتبو في لو تكست افيك لا باليت اسبي سي لا دوزيام ميثود لا بروميير ميثود قلنا خصنا نفيكتوريزيو لو تكست باش نديرو فيه الديغرادي و لا دوزيام ميثود هي لا باليت اسبي بلا ما نفيكتوريزي لو تكست و تندير فيه ديغرادي ولا تروازيام ميثود اللي هي لي ستيل غرافيك دونك نمشيو لهنايا نسدو لا باليت اسبي غنخليوها عندنا هنايا نحتاجوها من بعد داكوغ ونديرو كونترول زد جو في انيلي سا فوالا ها هو لا كولور اللي كانت غيال ديال لو تكست ديالنا بحال هكذا ونمشي نفتح لا باليت ستيل غرافيك فوالا ها هي لا باليت ستيل غرافيك في قلب هاد لا باليت ستيل غرافيك يمكن لي نستعمل لي كولور ديالي لي ديغرادي دو كولور في لو تكست
وتيبقى ليا لو تكست توجور ايديتابل يمكن لي نكتب فيه. دونك عندي هنايا واحد لا بيبليوتيك منيو بيبليوتيك دو ستيل جرافيك وهنايا افي دو تكست مي هاد لي تيب دو ديغرادي سون ديجا بريباري par Illustrator. Donc les dégradés sont, ils nous facilitent la tâche. Par exemple, le texte ديالي la couleur dorée, يمكن لي نمشي لهنايا هو ديغرادي de couleur ويعطيه لي في لو تكست. داكور ولاحظوا معايا كيفاش ديجا مبريباري وساهل. ولا مشيت طليت في لا باليت ديغرادي وغادي كومبيان ديليمون بور بريباري هاد لو ديغرادي ديالنا. ويمكن ليا ندوبليكيه الت نعاود نكليكي في هذا الموديل ديالي فيه ديغرادي دو كولور وتشوف تعطيني هذا لو ديزاين. هاد لي ستيل جرافيك تينفعوا اكثريه في هذا بالنسبه لي غران تيتر. داكور بحال هاد الشكل هكا. دونك ولا هاد الشكل هكذا نتوما شوف تيعطيني هاد لو ديزاين ديالي ولا هاد ديغرادي في الكري بحال هكا. داكور دونك تنتمنى بالنسبه للإليستراتور تكون الصوره واضحه لكم بالنسبه للديغرادي دو كولور لا بالنسبه لو فون ولا اون فورم ولا بالنسبه لو تكست. دونك حنا درنا هنايا لو تكست ديالنا في لو فون بيان سور درنا فيه ديغرادي تيمكن ليا ندير كونترول زد جو في انيولي هادو كونترول زد داكور ها هو لو تكست ديالي غادي نمشي انفيرسي لا كولور نوار في الكونتور ونزيد ليه في لا طاي الكونتور ديالي نديرو 20 باغ اكزومبل وندير لو كونتور ديالي اون بروميي بلان. داكور ونمشي لا باليت هكذا دونك ما يعطينيش لا كولور جو دوا فيكتوريزي لو كونتور ديالي غادي نديرو كونترول شيفت او بلو راكورسي هاد المره نديرها فوالا ونمشي نكليكي في ديغرادي دو كولور ديالي وهو عطاني لو ديغرادي ديالي في لو كونتور. دونك هنايا افيك فيكتوريزاسيون وبالنسبه لينا يمكن لينا نديروها حتى افيك لا باليت اسبي اي افيك لي ستيل غرافيك. داكور دونك هنايا كونترول زد داكور دونك هنايا بالنسبه لو تكست ديالنا. دونك ان شاء الله ندوزو دابا الفوتوشوب ونهضروا على لي ديغرادي دو كولور باش ما نطولش عليكم بزاف. دونك المساله راه سهله افيك 3 ميثود. لا بروميير ميثود سي فيكتوريزي لو تكست وندير ديغرادي دو كولور او بيان جيتيليز لا باليت اسبي. داكور لا باليت اسبي ديالي ها هي بلا ميثود اللي كيفاش وريت لكم او بيان جيتيليز لي ستيل غرافيك ديالي باش ندير فيهم ديغرادي دو كولور 3 ميثود. داكور دونك ندوزو دابا الفوتوشوب ونشوفوا ديغرادي دو كولور ديالو كيفاش يتم هنايا. فوالا دونك بالنسبه لديغرادي دو كولور بالنسبه للفوتوشوب كاين عندنا هنايا لا باليت لوتي ديغرادي. اون فوا تنكليك على لوتي ديغرادي تيعطيني لا بار دي زوبسيون ديال لي تيب دو ديغرادي ديالي. باغ اكزومبل لو كالك ديالي ها هو الي فيد ما فيه حتى شي كولور بغيت ندير هاد لي تيب دو ديغرادي. دونك الا كليكيت في هاد لو بوتي تريونغل اللي عندي هنايا تعطيني لي تيب دو ديغرادي اللي كاينين هنايا سور فوتوشوب. ولكن الا كليكيت في لي كولور ديالي هنايا في الفلوس ديال لي كولور تعطيني لا بواط دو ديالوغ ديال لي تيب دو ديغرادي دو كولور. اوكي دونك هنايا ما ندخلوش هكذا غنمشيو نشوفو هنايا غادي نمشي نطبق لا كولور ديال ديغرادي ديالي على لو كالك كله. انا ما محتاجوش نطراسي اون فون بغيت لا كولور في هاد لاغيير بلون في هاد لو فون نمشي نعزل واحد لا كولور ديالي باغ اكزومبل هادي ناخدو هاد لا هادي فوالا ونجي ندير كليكي عندنا لي تيب دو ديغرادي نشوفهم حتى هما. هذا سي لو تيب دو ديغرادي لينيير ندير كليكي غليسي ونكليك على شيفت باش يعطيني لين دغوات وتعطيني لا كولور ديالي في لو فون كامل ديال لو كالك ديالي. مي الا كنت بغيتو انايا في واحد لا فورم سبيسيال كونترول زد لا بغيتو في واحد لا فورم سبيسيال ديالي تنبريباري انا ديك لا فورم بحال هكذا باغ اكزومبل وتمشي نكليكي في لوتي ديغرادي ها هو وندير ان كليك غليسي في قلب هاد لا فورم ديالي.
وتعطيني لو تيب دو ديغرادي في قلب ديك لا فورم اللي انا وجدت. داكوغ ما يعطيليش في لو كاك ضروري il faut préciser la sélection ديالي فين يمكن لي ندير انا لو تيب دو ديغرادي ديالي. داكوغ كونترول زد. نهضروا على لي فورم ديال الديغرادي ديالنا. غناخذ اولا هذا لينيير. لينيير لا كليكيت هكذا غيمشي يبان لي لي كولور يبدا من البلو. دونك هنايا مكوشي انفيرسي غنديكوشيها ونبدا لا كولوراسيون ديالو من البلو لورانج الموف لورانج. داكوغ ولا كليكيت جليسيت من هاد لو كوتي هذا يبدا عاوتاني بالموف من هاد الجهه ويسالي بلورانج موف لورانج. دونك تبدا لا ليكتور من هاد لا بارتي تيسالي بالي. لا بغيت انفيرسي لي كولور ديالي تنكوشي انفيرسي ها هو انفيرساهم وندير ان كليك غليسي لا ليكتور غادي تشونجا. يمكن لي نشونجي لو سونس بحال شكل هكذا ولا هكذا. دونك لاحظتوا ملي تندير ان تري طويل بزاف تعطينا لا كولور ديفيوز بحال على لو ريكتونغل على لو كالك ديالي. ولا درت ان كليك غليسي صغيره بحال هكذا تعطينا لا كولور مجموعه مع بعضياتها بحال شكل هكذا. داكوغ غنمشي نديكوشي انفيرسي. دابا ناخذ غاديال ندير ان كليك غليسي دو l'intérieur vers l'extérieur. لاحظوا معايا يعطينا لا كولور غاديال. غنعزل ان اوتر موديل فيه بزاف ديال لي كولور باغ اكزومبل هذا نفاليدي ندير كليك غليسي بحال شكل هكا. فوالا يعطيني لي كولور ديالي. هذا غاديال وهذا انكليني ها هو يعطيني واحد لانفوبيل ديالو ديغرادي انكليني وهذا تعطيني لو تور ديال لا كولور اون ديغرادي وهي غادا. دونك تيبدا بلو جون وغادي في لو سونس ديال ليغوي ديال لو موند. داكوغ دونك نمشي لهنايا ريفليشي ها هو تيشبه اللينيير فوالا او بيان لو زونج. لو زونج بحال شكل هكذا حتى لو زونج ولا درت ان كليك غليسير صغيره بحال هكذا تعطيها بحال هاد لا فورم هكا. يمكن لي نبدا من اي سونس بغيت بحال شكل هكذا عاوتاني من هاد لو سونس اي انسي دو سويت. داكوغ دونك هادو هما لي 5 تيب دو ديغرادي linéaire, radial, incliné, réfléchi et losange. D'accord? Donc, هنايا غنمشيو ناخدو linéaire باش نشرحو فيها ديغرادي وندير لي كولور ديالي بحال شكل هكا. فوالا دابا بغيت ندير دي شونجمون على هاد لي كولور غادي نمشي نكليكي في هادي وهنا تعطيني لي كولور ديالي ديال ديغرادي بحال شكل هكذا. دونك لا لاحظتيو معايا عندي هنايا لو جون هو هذا وهنا لو موف لورانج اي لو بلو. باغ اكزومبل اون فو شونجي هاد لا كولور اورانج هادي لاحظتيو هي طلعت عندي هنايا موف هي تطلع عندي هنايا اللي هو عنده هذاك لو تريونغل الفوق منه هنايا ولا اون نوار صافي دير هو اللي سيليكسيوني. غنمشي لهنايا ونشونجي لا كولور ديالي بواحد لو روج ننزل لا كولور روج عندي هنايا ها هي جو فاليد. داكوغ او عطاني لا كولور روج جو فاليد وطلع لي عندي هنايا لا كولور وعاد ندير ان كليك غليسي بحال شكل هكا وعطاني لو روج ديالي هكا. جو دوا اوبليغاتوارمون اون فوا جو بريبار لا كولور ديالي عاد يمكن ليا نخدم بلي كولور. هنايا لا كولور ديالي هنايا هاي تتبان هنايا يونيفورم. يمكن ليا نعطي ان نون لهاد لي كولور ديالي نسميها باغ اكزومبل 4 كولور. داكوغ 4 كولور ولا بغيت نسجل عندي هنايا تنكليك على نوفو وتتسجل عندي هنايا بلي 4 كولور ديالي اللي هو موديل جديد وتبقى عندي اونجستري. داكوغ دونك هنايا لاحظتيو كاين عندي يونيفورم وبغوي غادي نشوفو بغوي حتى هو لا ميم شوز. دونك هنايا عندي لي كولور ديالي يمكن لي نشونجيهم يمكن لي نعزل هاد الموديل يمكن لي نعزل هاد الموديل جو فاليد وندير كليك غليسي فوالا ولا ان كليك غليسي بحال هكذا. انا كليكيت على شيفت باش يعطيني لين دغوات عطاني هنا لا تيغ ولو سيل الفوق. داكوغ دونك الا خديت غاديال يعطيهم لي غاديال يا انسي دو سويت. دونك ندخلو لا بواط دو ديالوغ باش نزيدو نشرحوها اكثر. هاد لي كولور اللي تتشوفو عندي هنايا نورمالمون تيكونوا غير كلكو كولور. لا بغيت ناجوتي عليهم كاين هنايا في البارامتراج كاين دوطخ تيب دو كولور. داكوغ باغ اكزومبل الا خديت انايا افي سبيسيو
وندير اجوتي يعطيني دوت كولور عندي هنايا هما تزادوا لي هنايا مرهب او بيان نعاود نمشي لهنايا ناخذ عاوتاني هارموني دو كولور باغ اكزومبل ندير اجوتي الا درت اوكي يحيد لي هادوك يحط لي هادو الوغ غندير اجوتي باش يزيد دوت كولور ها شوف regardez ces couleurs ils sont très jolis à voir donc نمشي نعزل باغ اكزومبل هذا فوالا et je valide donc هذه تنسميوها comme une sorte de bibliothèque ديال فوتوشوب ديال لي ديغرادي donc voilà je valide هو عطاهم لي عندي هنايا وندير كليك جليسي بحال الشكل هكا يمكن لي نستعملها في اللاير بلون ديالي يمكن لي نهبط لهم لوباسيتي هذه الا درتها كليك جليسي غير صغيره بحال هكذا يتجمع لي لي كولور على الانتيريور بحال الشكل هكا نزيد كل ما طولت في الكليك جليسي ديالي كل ما لي كولور تيزيدو يتشتتو بحال الشكل هكا تيعطيوني لي كولور مفرقين داكوغ نرجعو لا بواط دو ديالوغ ديالنا نزيدو نشرحوها باغ اكزومبل هادي بغيت نشونجي لا كولور ديالها نمشي ندير باغ اكزومبل هاد لو بلو ها هو مي هاد لو بلو بغيت انايا هاد لورانج وهادو اللي عندي هنايا بغيت نهبط لهم لوباسيتي ديالهم خليها هذا لو بلو اللي تيبان 100% نمشي نكليك على هادي وهي لوباسيتي ديالهم نهبطها شويه حتى ل 50 دونك اوتوماتيكمون تولي شفافه من هاد القنت وهنا كذلك فوالا جو فاليد لاحظوا معايا ونطراسي فوالا بحال الشكل هذا دونك لاحظتوا معايا بان هنايا تعني لا كولور ترونسبارون نمشي نسوبريميو هاد لو كالك مازال ما بانتليش لي ترونسبارونس هنايا ندير نوفو كالك باسكو فيه ديجا دي كولور ناخذ لوتي ديغرادي هذا هو عطيني ترونسبارونس ونجي نطراسي ها هي جو فاليد ونطراسي في نوفو كالك فوالا لاحظتوا معايا كاين عندي اون سيغتان ترونسبارونس عندي هنايا باش يبقى لي بالي لي زيليمون ها هي هذيك اللي يكون لي عندي هنايا لوتي دو ديبلاسمون فوالا كاين اون سيغتان ترونسبارونس à 50%. D'accord. Donc je supprime هاد لو كالك ندير نوفو كالك هذا خليته باش نبين لكم بان راه حنا خدامين سور فوتوشوب كوم سا هادي تكون صغيره ما تبانش مي حنا راه سور فوتوشوب نعاودو نرجعو للتيب دو ديغرادي ديالنا نعزلو اون اوت كولور باغ اكزومبل هادي فوالا فاليد دونك بحال اللي قلت لكم هنا لا بغيت نشونجي ولا لا بغيت نبدل لي كولور ولا بغيت نسوبريمي شي كولور باغ اكزومبل جو فاليد هنايا ونطراسي هاد لا كولور ديالي بحال هكذا كليك على شيفت باش يعطيني لين دغوات فوالا نكليكي هكذا تنفتح لا بواط دو ديالوغ ونشد هذا فوالا ونكليك على اما سوبريمي او بيان جو لو غليس كوم سا نسوبريمي هذا وهذا نديبلاسو لو سونس ديالو نسوبريمي هذا داكوغ نخلي هاد لا كولور فيرت بحال هكذا بطبيعة الحال هاد لي بوتي لي زونج اللي عندي هنايا لا بغيت باغ اكزومبل نقص من لا كولور جون داكوغ نو جو سوبريم فوالا هذا ها هو وهنايا نعاود نسيليكسيوني هذا تعطيني هاد لي بوتي لي زونج دونك لا كولور جون غتجيني رقيقه فواحد لوندغوا سبيسيال دونك نجي لهنا ندير كليكي غليسي لاحظتوا معايا لو جون عطاه لي واحد لو تري رقيق ديالي بحال هكا اوكي دونك هنا بالنسبه لي فورم يمكن لي ندير هاد لا كولور ديالي يمكن لي نحيد هاد لوي كوم سا بور ماسكي ندير نوفو كالك يمكن لي نبريباري اون فورم ولا ناخذها افيك اون سيليكسيون سيركولير فوالا في نوفو كالك ناخذ لوتي ديغرادي وندير كليكي غليسي باش يعطيني لا كولور ديالي على الانتيريور او بيان اون راديال كوم سا فوالا بحال هادشكل هكا داكوغ يمكن لي نوجد دي جولي ديزاين بهاد الموديل جو سوبريم هاد كونترول دي بور ديسيليكسيوني جو سوبريم هاد لو كالك ديالي اكتيفي هاد لو كالك اي هنايا دابا هضرنا على لي فورم يمكن لي هنا افيك لا سيليكسيون يمكن لي نستعمل هاد لي فورم ديالي جو سوبريم هاد لو كالك ناخذ هنا اون فورم ريكتانغولار هادي افيك لوبسيون فورم بطبيعة الحال هنايا
بحال اللي كنا خدامين في إليستراتور. سي لا ميم شوز عندي هنايا. عطاني لو فون ديالي، ها هو لا كولور ديال لو فون. غنمشي نعزل هنايا ديغرادي دو كولور، فوالا نعزل ديغرادي ها هو. وعطاني لي تيب دو ديغرادي دو كولور، انا نعزل هادي ها هو، عطاني لو موديل ديالي. وهنا لي تيب دو ديغرادي راديال ولا ان اونغل اللي هي انكليني ولا ريفليشي ولا لوزونج بحال هكا. داكوغ، دونك غنخليوها لينيير. وهنايا يمكن ليا دابا عندنا درنا لا كولور في لو فون، يمكن لي نمشي نعاود ندوز لو كونتور ديالي. هنايا سي با كولور، هنا لو كولور ديال لو فون، هنا لو موتيف اللي غنشوفهم ان شاء الله في الدرس القادم ان شاء الله لي موتيف. دونك نجيو لهنايا ونهضروا على لي ديغرادي دو كولور ديال لو كونتور. الوغ لو كونتور ديالي هنايا غنمشي ندير له باغ اكزومبل هاد لا كولور هادي، مي لو كونتور ديالي ضعيف بزاف ما باينش، غادي نمشي نزيد في لاطاي ديال لو كونتور. فوالا ها هو دار ليا لو كونتور ديالي بحال هكا في هاد لا فورم ديالي. داكوغ، دونك هنايا ها وجدت له لو كونتور ديالي. يمكن ليا هنايا نديرها فورم سيركولير، هو باقي لي ميم دوني عندي هنايا. داكوغ، يعطيني لي كولور ديالي سوا في لو فون سوا في لو كونتور. داكوغ، دونك دابا حاليا هضرنا على لي ديغرادي دو كولور سور لو فون. نهضروا على لي ديغرادي دو كولور في لو تكست. هنا غنمشيو ناخدو لوتي تكست وندير هنايا في لاطاي ديالو، نخليوها في لاطاي كبيره شويه، نكتبو ادوب. داكوغ، نجيو لهنايا كونترول تي، الا بغيت نكبر لاطاي ديال لو تكست ديالي. داكوغ، دونك هنايا بالنسبه لا كولور ديال ديغرادي ديالنا هنايا ما نمشيو ناخدو لوتي ديغرادي. لاحظتو معايا ما تيعطينيش ديغرادي في لو تكست، دونك سي دو تكست ما يبغيش يعطيني ديغرادي ديالي. هانتو لاحظوا معايا من نكليكي في لوتي ديغرادي ونجي لهنا ما يعطينيش ديغرادي ديالي في لو تكست. داكوغ، الوغ في هاد الحاله كاين لي ستيل دو كالك. الوغ لي ستيل دو كالك جو في دوبل كليك على لو كالك ديالي ويعطيني لي ستيل دو كالك اللي غيمكن ليا نابليكي فيهم ديغرادي دو كولور على لو تكست ديالي. دونك هنا تتسمى انكروستاسيون اون ديغرادي. فوالا وعطاني ديغرادي، جو في لو شوا ديال لي ديغرادي دو كولور. ناخذ هاد لا كولور هادي ولا ناخذ هاد لا كولور، عطاتني لا كولور ديالي بحال لا باليت اللي شفنا قبيله بالنسبه لي فورم اللي كنا تنستعملو. ها هما لي شوا ديالنا، نيت هادوك لي كولور اللي عزلتهم قبيله هما عندي هنايا. جو فاليد، وهنايا تيعطيني لو شوا ديال لي تيب دو ديغرادي اللي عندنا. قلنا راديال، لاحظتيو، وعندي هنايا اونغل. دونك هنا ونازل عندي هنايا ريفليشي ونازل هنايا لوزونج. داكوغ، دونك نخليوها لينيير avec les styles de calque. Bien sûr يمكن لي نشونجي لونغل ديال هنايا لومبلاسمون ديال الديغرادي ديالي، لو سونس ديالو بحال هادشكل هكا. داكوغ، على حسب لو شوا. بيان سور هادو لي مود دو فيزيون ما غاديش نستعملوهم ان شاء الله، تنشوفوهم في الدرس القادم ان شاء الله. داكوغ، دونك هنايا فوالا لي تيب دو ديغرادي خدمناهم افيك لي ستيل. داكوغ، جو في كونترول زد، ها هو نحيدو لوي. داكوغ، ولا انولي، نخليو هذا ولا انولي. كونترول زد، جو في انولي هاد لي زيلمون. سي باغ اكزومبل انا بغيت نستعمل لو تكست ديالي بلا ما نستعمل les styles de calque. Là, je dois transformer mon texte en forme. Cliquez avec le bouton droit et convertir en forme. Je trace un rectangle forme avec l'option forme. Le texte va transformer en forme. ما يبقاش texte. D'accord? عندي هنايا conforme. نجي لهنايا. هنا نمشي نكليك على لي فورم ديالي. ها هما. دونك هو لا كولور ديالو اللي فيه. نمشي نعزل هنا ديغرادي دو كولور ونعزل هاد لا كولور ديالي، هادي وحده.
وبغيت الكونتور ديالو ها هو نمشي نشوازير لو مود ديغرادي دو كولور نعزل هادي باغ اكزومبل بويسكو لو كونتور ديالو ضعيف بزاف نمشي نزيد في لاطاي ديال لو كونتور بزاف زدت هنايا في الكونتور ديالي بزاف دونك نزيد نقص شويه حيت لو كونتور الي ا لانتيريور يمكن لي ندير لو كونتور ديالي فيغ ليكستيريور دونك في هذه الحاله غنمشي ناخذ لي فورم ديالي هنايا ونمشي لهنايا ونعزل لو كونتور يكون فيغ ليكستيريور فوالا دونك حتى الا زدت هنايا لو كونتور ديالي بحال هكذا ماشي مشكل ويعطيني هذا لو ديزاين دونك نتوما على حسب المخيله ديالكم وعلى حسب لو بيزوان ديالكم وشنو لو موديل اللي مطلوب منكم غايقول لك اليوم بغيت ديغرادي في الكونتور خصك ديروا له توجدوا له بهذه الطريقه هكذا ولا سوا توجدوا له افيك حيت هنا ملي تنبغيو نديرو كونفيرتير اون فورم باش يمكن لي نزيد لو كونتور ملي تنستعمل لي ستيل دو كالك راه تنستعمل جوست لو فون بالنسبه لو تكست دونك انا نعاود نسوبريمي هاد لو كالك ديالي وغنمشي ندير نوفو تكست نديرو ماجيسكول ادوب فوالا كونترول تي باش نكبر لو تكست ديالي اون كليكون سور شيفت بطبيعه الحال هنايا بغيت نزيد ليه ديغرادي دو كولور في لو تكست ديالي ندير دوبل كليك donc je valide avec entrée double clic ندخل les styles de calque incrustation en dégradé voilà وهنايا نعزل لي كولور ديال اللي بغيت انايا جو فاليد مي لو كونتور راه يعطيني دائما واحد لا كولور اونيك داكوغ في هذه الحاله عطاني لا كولور اونيك نمشي نزيد ليها في لاطاي بحال هكذا وهنا نديرها فيغ ليكستيريور لو كونتور ديالي هو فيغ ليكستيريور نقص له شويه من لو كونتور مي لو شوا دو كولور هنايا سي لوبسيون كولور غنمشي نعزل ديغرادي هو عطاني الديغرادي ديالي هنايا وبطبيعه الحال ملي تنكليك على هادي تيعطيني لا بواط دو ديالوغ ديال الديغرادي ديالي نمشي نعزل هادي باغ اكزومبل اللي هي عندي هنايا ولا هادي ويعطوني هاد لي كولور في الكونتور ديالي بالنسبه لي ستيل دو كالك دونك نتوما لاحظتوا بان استعملنا لي ستيل دو كالك لي ديغرادي دو كولور في لو فون وفي لو كونتور واستعملنا لي فورم ديالنا هنايا بالنسبه لا كولور ديال لو فون في هاد الديغرادي بالنسبه لو كونتور في الديغرادي وزدنا لا طاي ودرنا لو تيب دو ديغرادي يكون فيغ ليكستيريور داكوغ دونك بالنسبه لهذا الوغ سي باغ اكزومبل انا عندي لوتي تكست ديالي نسوبريمي هاد لو كالك نكتبو هنايا باغ اكزومبل تكست كونترول تي دونك اسمحوا لي الا كان الفيديو شويه طويل مي عندي بزاف ديال المعلومات خصني على الاقل نوصلها لكم يمكن لي نسيليكسيوني لو تكست ديالي هنايا داكوغ j'active sa sélection d'accord هنا اكتيفيت لا سيليكسيون ديالو ونمشي نابليكي عليه لي ديغرادي افيك لي كالك دو ريغلاج هادو ها هو ديغرادي دو كولور ها هو ابليكا ليا ديغرادي دو كولور غنمشي نعزلو هنا تعطيني فيه بليزيور تيب دو كولور فوالا ديغرادي دو كولور بحال الشكل هكذا جو فاليد دونك هنايا ملي تنستعمل هاد لي تيب دو ديغرادي راني هنا راه استعملت ان كالك دو رومبليساج و دو ريغلاج وهاد لو كالك دو ريغلاج يعطيني لو ماسك دو فيزيون دونك تصور انا عطاني ديغرادي السيد طلب مني ندير ديغرادي ولكن قال لي ديرهم لي غير في دو لتر هاد اكس ما بغيتش فيها ديغرادي ماشي مشكل غنمشي ناخذ لو بانسو ديالي داكوغ ونجي لهنايا لو ماسك دو فيزيون ونزيد في لاطاي نعزل هاد لو شوا نشوف دونك في الماجيسكول فوالا وتيمكن لي هنايا نكولوريي بلو نوار باش نحيد
la couleur, le dégradé de couleur من هاد la lettre X بوحدها. D'accord. هيا بحال الشكل هكذا. ولا جيت كولوريت لو تكست ديالي باغ اكزومبل غنمشي نسيليكسيوني لو تكست ديالي غنمشي نكولوريه بلو روج باغ اكزومبل. فوالا دونك بقى لي الديغرادي ديالي هنا و لا لتر اكس بقات بلو روج. خديت لا كولور ديال لو تكست ديالنا وهذا سي غراس ا لو ماسك دو فيزيون لي ديال فوتوشوب. داكوغ دونك فوالا دونك دابا ان شاء الله هادشي اللي كاين بالنسبه للفوتوشوب. دونك شفناه في لي فورم في لو فون ديالهم وفي لو كونتور ديالهم. شفناه في لو فون ديال لو تكست اي في لو كونتور ديال لو تكست. ندوزو لانديزاين. بالنسبه لانديزاين ديغادي الكولور سور انديزاين دونك سهل ما فيهش شي حاجه صعيبه بزاف باسكو مسهلينو الطريقه ديال الاستعمال ديالو. فوالا بالنسبه للانديزاين فوالا دونك هذا هو ليسباس دو ترافاي ديال الانديزاين. دونك هنايا بالنسبه لاباليت ديغرادي ما تتبانش عندي هنايا. غادي نمشيو للفينيتر و ديغرادي دو كولور هي كاينه عندي هنايا هاد لوبسيون كولور. فوالا فوالا يعطيني ديغرادي دو كولور ديالي بحال الشكل هكذا. نشرحوه بطريقه سهله. دونك غناخد لوتي ديغرادي غناخد اون فورم ونطراسي فيها تراسي لو ريكتونغل ديالي بحال الشكل هكذا. دونك فوالا تراسينا لو ريكتونغل ديالنا وعندي لا باليت ديغرادي ديالي بحال هادي وهي عطاتني لا كولور ديالي بلو نوار. دونك هنايا واخا تندير هنا دوبل كليك ما غاديش يعطيني بحال اللي كانت يعطيني بالنسبه للإليستراتور باش يعطيني لي كولور ديالي. دونك هادي بوغ انفيرسي لي كولور تولي لو نوار هنا. وهنايا لا بغيت نشونجي لي كولور باغ اكزومبل نمشي نفتح لا باليت نيونسيي نخلي هاد لا باليت حدانا نفتحو لا باليت نيونسيي هكذا. فوالا دونك حنا تنستعملو دابا حاليا تنستعملو ديغرادي فواحد لا فورم ونمشي نكليك باغ اكزومبل لو نوار ديالي نشونجيه اون كولور روج نكليكي ناخد لا كولور روج ونغليسيها سور لو نوار. ولا بغيت لو بلون ناخد هادي ونكليكي ونجي فوق هاديك لا كولور بلونش شونجيها بالبلو. دونك كيف قلت لكم هذا بور انفيرسي لو سونس. وهنايا لونغل باش نشونجي نزيد اون اوتر كولور باغ اكزومبل بغيت نزيد اون اوتر كولور نجي لهنايا وتعطيني اون اوتر يكون هنايا ونجلسي فيها لو بلون باغ اكزومبل. فوالا وعطيني لا كولور ديالي بحال الشكل هكذا. دونك هنايا نانفيرسي لي كولور عطيو تيولي لو روج et le bleu من هاد الجهة عاود انفيرسي le bleu من هاد الجهة une autre couleur par exemple le vert par exemple هكذا. ولا هذا لونغل باش نشونجي لو سونس. هما لي كولور لاحظتو كيفاش تما يمكن لي ندورهم بحال الشكل هكذا على حسب لونغل نخليهم في زيرو. داكوغ. وبالنسبه لهاد لي تيب دو ديغرادي ديالي اللي كاين لينيير وغاديال ها غاديال وها لينيير. داكوغ. لا بغيت واحد لا كولور ما بغيتهاش تبقى يمكن لي نشدها ونغليسيها فيغ لو با بور لا سوبريمي. بغيت هاد لا كولور فيغ نشدها فيغ ليكستيريور جو لي سوبريمي. باغ اكزومبل عندي هنايا بغيت نزيد في لا كولور بلو من هاد الجهه تنشد هاد لو بيتي لوزونج ونغليسيها فيغ هاد لا بارتي تزيدني في البلو. ولا شديت هذا نزيدها لهنا وتعطيني هاد لو بلون فواحد لو تري رقيق بحال هكذا. وعندي لوتي ديغرادي بطبيعه الحال لا بغيت نشونجي لو سونس. فوالا دونك بور شونجي لو سونس لا بغيت ان تري دروا تنبرك على شيفت ونهبط بحال هكذا باش يعطيني لين دروات. داكوغ. واللي تيب دي ديغرادي يكون فيرتيكال. اوكي دونك هنايا جو بو انفيرسي لي كولور ديالي بحال الشكل هكذا. بالنسبه للديغرادي ديالنا سور لو فون باغ اكزومبل بغي نخليو هاد لا فون ديالنا نصغرها
ونتراسي une autre forme. فوالا ناخذ فورم سيركولير بحال هكذا. داكور. وهنا غادي نمشي ندير انفيرسي لو كونتور لو فون لو كونتور بحال هكذا وندير لو كونتور اون بروميي بلون ونزيد في لاطاي ديال لو كونتور ديالي. هيا عندي لا باليت كونتور عندي هنايا ولا هنا فوالا على حسب لو بيزوان ديالي. دونك نجي لهنايا كونتور وندير لو كونتور ديالي باغ اكزومبل 50 فوالا بحال الشكل هكذا. وهنايا ملي تنكليكي في لا باغ ديال ديغرادي لا باليت ديغرادي تعطيني لي كولور يمكن لي انفيرسي ويمكن لي نزيد دوطر كولور هنايا. ولكن جو دو اوبليغاتوارمون غليسي لا كولور ديالي بحال الشكل هكذا. هي ما جاتش فوق من نيشان ماشي مشكل نسوبريمي هذيك نعاود اون اوتر كولور هنايا في لو روز ولا هاد لو بلو ونجيبها هنايا تنزيد دوطر كولور يمكن لي نانفيرسيهم يمكن لي le sens ديالي ديال الديغرادي ديالي avec l'outil dégradé. D'accord. Alors بالنسبه لي فورم ديالنا فوالا ça marche comme ça. بالنسبه لو تكست ناخذ لوتي تكست فوالا ونتراسي زون دو تكست بحال هكذا وناخذو في لاطاي ديال لو تكست ديالنا شويه تكون كبيره 72 باغ اكزومبل ونكتبو تكست ماجيسكول تكست فوالا. وهنا غنسيليكسيوني لو تكست ديالي ونمشي نعطيه شويه لاطاي كبر نديرو 150 فوالا ونديرو لا بوليس تكون بولد ايطاليك bien sûr Arial. Je préfère Arial pour la couleur. Donc هنايا donc ناخذو par exemple Arial voilà. Donc هنايا دوبل كليك باش لا زون دو تكست تجي اكزاكت مع لو تكست ديالي. وهنا غندير هنايا باش يمكن لي نكولوري في هاد لو تكست ديالي بطبيعه الحال ما غاديش يعطيني. علاش؟ باسكو خصني ندير لو شوا ديالي ديال لو تكست باسكو الا جيت نكولوري دابا الا جيت ندير ديغرادي نخلي هادي شويه كبيره ودرت لا باغ ديغرادي يعطيه ليا في لو فون. داكور. كونترول زد جو في انولي سا. ولكن الا درت تكست تي وننزل لو فون اون بروميي بلون جو كليك يعطيني الديغرادي دو كولور ديالي ونمشي نشونجي لو سونس ديالو هكذا بحال هالشكل هكذا. نحيد هاد لو بلون فوالا بحال هالشكل هكذا وندفع هكذا لو تكست ديالي وهادو كذلك ندفعهم هكذا باش نعرض شويه بلا كولور جون ديالي بحال هكذا. داكوغ. دونك نتوما شفتو معايا باش نابليكي لو ديغرادي ما احتاجيت نفيكتوريزي لو تكست لا والو. دونك هنا اللي احتاجيت هو انني ندير لو شوا ديال لو تكست. بغيت ندير في لو كونتور غادي نمشي نكليك على لو كونتور ديالي وهنايا لو كونتور هاو با دو كولور باردون غنمشي نعطيه شي كولور كيف ما بغات تكون في لو بلو ونزيد في لاطاي بزاف. دونك غادي نمشي نقص شويه ديال 10 باغ اكزومبل وهو عطاني ديغرادي دو كولور حتى في لو كونتور ديال لو تكست ديالنا. داكوغ. اي لي شوا دو كولور دونك تيمكن لي انا نحيد هاد لو جون ونخلي ندير هذا هنايا ندير فيه شويه لو فير لا كولور فيرت فوالا في لو كونتور. دونك هانتوما عفاكم بالنسبه للديغرادي دو كولور بالنسبه للديزاين elle est simple, elle n'est pas difficile. Il suffit juste de choisir le texte. من كون نخدم في لو تكست نعزل هاد لوبسيون تكست هي كاين عندي هنايا وكاين عندي حتى هنايا ها هي. من بغي نخدم في لو فون نعزل هادي ومن بغي نخدم في لو تكست نعزل هادي. دونك باغ اكزومبل انايا بغيت ندير لو فون ديال هاد لو تكست بغيت نديرو في لو فون ندير لو فون ديالو بلا ديغرادي دو كولور نعزل هادي ونكليكي على هادي تعطيني لا كولور ديالي في لو تكست. داكوغ. في لو فون ديال لو تكست. دونك هانتوما لاحظتو معايا بالنسبه لا زون دو تكست درت فيها لو فون يمكن لي ندير حتى في الكونتور هنايا ها هو الكونتور ديالي ونزيد فيه في لاطاي. اوكي. دونك لاحظتو معايا لا زون دو تكست
يمكن لي ندير لا كولور في لو فون ديال لو بلوك ولو كونتور ديالو ولا كولور في لو فون ديال لو تكست et في لو كونتور ديالو داكوغ. وبالنسبه لي فورم دونك حتى هما ils sont simples à préparer. دونك تنتمنى الدرس ديالي يكون واضح ومفهوم. الا كان شي تساؤل وضعوه في صندوق الوصف وانا نحاول نشرح لكم في درس قادم ان شاء الله. واللي تنتمناو انكم ديروا معايا ابوني كوم سا تنعتبروا كتشجيع لكم ليا داكوغ. ou bien sûr un petit like comme ça pour m'encourager à donner beaucoup plus فهاد les travaux ديالي. et merci beaucoup. تبارك الله عليكم. الى الدرس القادم ان شاء الله.